السلام عليكم، نتمنى تكونوا بأحسن الأحوال. اليوم سوف نحضر طبق شهي، طبق لا يقاوم. ولكن قبل ما نبدأ نتمنى تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا خاصية الجرس، ولما لا لايك للفيديو. والطبق اليوم هو لي كوردون بلو، هو طبق سويسري وغيكون مرافق له خضر سوتي كاقتراح وفكرة غداء أو عشاء. يلا نبدأ بسرعة وصفة اليوم. ولتحضير الوصفة سوف نحتاج إلى 4 شرائح اسكالوب دو بولي أو الدجاج، 4 صدور الديك الرومي المدخن، و4 شرائح جبن. كما سنحتاج إلى الطحين، بيضتين، وإلى البقسماط أو لا شابلور أو الخبز المحمص. بالنسبة للخضر سوف نحتاج إلى البطاطس، فاصوليا الخضراء، الجزر، القرعة أو القرع الأخضر، وإلى البروكولي. بالإضافة إلى الطماطم الكرزية للتزيين. وبالنسبة للتوابل سوف نحتاج إلى الملح، الفلفل الأسود أو أبيض، إلى زيت زيتون، إلى زبدة، وكذلك إلى الثوم المفروم تقريبا 8 حبات، وكذلك إلى الزعتر. ولنمر لطريقة التحضير. هنا نقوم بوضع كيس غذائي أو سيلوفان، ومن بعدها نضع فوقه شرائح الاسكالوب، ونقوم بالضربة القاضية، أي بمعنى نضرب ضربات متتالية حتى نحصل على شريحة مسطحة ورقيقة في السمك ليسهل التعامل معها من بعد. نقوم بأخذ الشريحة ونضع في الوسط الجامبو، من بعدها الجبنة المذابة، ونقوم بطي الشريحة على الشكل اللي كتشوفوه. ونكرر نفس العملية إلى أن ننتهي مع الشرائح اللي عندنا. بالنسبة للكمية اللي عندنا هي ل4 أشخاص. ومن بعدها نقوم بتتبيل البيض، غنمروا في الشرائح بالملح والفلفل الأسود أو الأبيض وقليل من الزيت. ونفس الشيء نقوم بتتبيل إضافة قليل من الملح والفلفل الأسود في الطحين. والآن سنقوم بتمرير لي كوردون بلو أو الشرائح، في الأول في الطحين ومن بعدها في البيض، والمرحلة الثالثة هي تمريرها في لا شابلور أو البقسماط أو الخبز المحمص. ونبقى نستمر على هذه العملية إلى أن ننتهي من الشرائح اللي عندنا. وبالنسبة للطحين أكيد نقوم بالطبطبات
لنتخلص من الزائد ديال الطحين، وتكرار نفس العملية إلى أن ننتهي من الشرائح اللي عندنا. ويمكن ترك الشرائح في الثلاجة لمدة ساعة إذا أردتم قليه في الزيت. أما هنا بالنسبة لطريقة الطهي غادي تكون في الفرن. وسنقوم بإدخاله إلى الفرن لمدة 20 إلى 25 دقيقة بدرجة حرارة 180 درجة. هنا في قدر نسكب الماء ونغليه مع إضافة الملح. وعندما يصل إلى مرحلة الغليان نضيف الجزر ونتركه لمدة 3 دقائق، ومن بعدها نضيف الفاصوليا الخضراء ونتركها كذلك 3 دقائق. وفي هذه الأثناء كذلك سوف نقوم بنفس الشيء مع البطاطا اللي وضعتها في كسرونة جانبا. ومن بعدها نضيف القرعة الخضراء ونتركها لمدة دقيقة. ومن بعدها نضيف البروكولي ونتركه لمدة دقيقة واحدة. ومن بعد دقيقة نصفي الخضر ونمررها مباشرة في ماء مثلج ونتركها لمدة 2 إلى 3 دقائق. هذه العملية ستقوم بتثبيت الكلوروفيل أو المادة الخضراء اللي موجودة في الخضر. وفي مقلاة سوف نسخن الزبدة مع الزيت والثوم نقلب الثوم ومن بعدها نضيف الخضر ونقلبها. ومن بعدها نقوم بتتبيل الملح، الإبزار والزعترة. كما قلت هذه الوصفة ل4 أشخاص. ونقلب العناصر حتى تندمج فيما بينها مع التوابل.
وفي مقلاة هنا نضع طماطم الكرزية مع زيت الزيتون والثوم والزعتر، وسنقلبها لمدة دقيقة إلى دقيقتين لا أكثر، لأننا نريد طماطم كرزية متماسكة للتزيين مع الخضر الأخرى. وهنا طبقنا اللذيذ والشهي سيكون جاهز للتقديم. كانت هذه وصفة اليوم لكوردون بلو مع الخضر. نتمنى تجربوا الوصفة وتبعتوا لي صورة في الانستغرام القناة أو تكتبوا لي ذلك في التعليق. نقول لكم شهية طيبة، وإلى الملتقى مع فيديو جديد ووصفة جديدة دائما مع قناتكم قناة مقيلة. إلى الملتقى.